السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بأتم الصحة والعافية. واليوم أول يوم بعد العيد، اليوم خميس، أول يوم شغل. نزلونا اليوم على الشغل مع إني ضل يومين الخميس والجمعة، هو ضل يومين الخميس والجمعة ونزلونا على الشغل. إيش بدنا نساوي؟ فصحيت بكير وغسلت ونزلت وتوكلت على رب العالمين. فتأخرت تقريبا شغلة دقيقتين ثلاثة عن السربيس، فراح السربيس وأنا هلا عم بمشي رح أطلع بالباص وأروح الشغل. خليكم معي شلون نحول هالفيديو، ما عم بعرف. أنا هلا حاسس بالجوع يعني بصراحة، عم بريد هيك بس أي محل فاتح هيك أكل لي شي شغلة. لسه كتير بكير، صار تقريبا 6:45 الساعة. أنا رايح على موقف الباص هلا، وهي الطريق اللي قدامي. وهي لقينا مطعم اللقمة الطيبة. الحمد لله لقيناه فاتح. وهي الشاب، يا الله يعطيك العافية. هاي هلا فتح، عم جهز. وهي التكييف يا عين شي غير شكل. طالع هي اسمه طالع هون. فوت الصبح نزل على الشغل، صار الساعة 6:30 بالعادة، يجي تأخر له شوي استريح استريح، جاهز صح. تأخر شوي الأداء، بتأخر شوي السيرفيس. نزلت لتحت، إيه رايح السيرفيس، دقيت له ردي قال لي رايح السيرفيس، قلت له معناتها بدبر حالي بالباص. إيه بس حسيت هيك حالي بالجو معدي هيك لقيتك فاتح. ايه والله. تفضل. يطفي السيارة معناتها عشان تفضل. ما في لهم بس. وهي وصل الطلب، طلبنا صحن فول. يا عين يا عين المنظر بشهي. هي سربيسو، هي الخبز. يلا خلينا نبلش على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. هي خلصنا الوجبة، راح نشرب لنا كاسة مي. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل من السماء ماء. الحمد لله رب العالمين، اكلنا عبينا البطن وهلا متوكلين على الله ورايحين على الشغل. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. غير شكل الواحد ملي البطون غير شكل. هيك انا هلا جيت على موقف الباصات. وهي هلا هون نزلنا عمادو رايحين على الشغل. نقطع الشارع.